Alors, bonjour tout le monde. On passe part 2. Malheureusement, je n'ai pas pu faire le montage. ما بقاش ليا الوقت بزاف. إن شاء الله l'accouchement c'est prévu pour la semaine prochaine ou là 10 jours, 12 jours grand maximum. Ce qui fait, je vais essayer d'enregistrer de la vidéo sur YouTube. J'espère bien que alors, ça sera enregistré. باش الناس كاملين يشوفوها حيت درت un live Instagram mais je n'ai pas pu le télécharger. Alors je vais passer le YouTube directement, je vais vous laisser le lien Inch'Allah après. Alors pour les étapes, on passe la CMP, la classification nationale des professions. La classification, أول حاجة كنشوف. Après avoir pris la décision ou ça fait un مقتنع بالprojet ديال Canada, كنجي هنا كندخل le site officiel. Alors je précise عاوتاني في هاد la vidéo c'est très important صحاب الحسنات que je ne suis pas une consultante en immigration. أنا كندير هاد الشيء juste pour le plaisir, pour partager l'information, pour mon expérience personnelle. حيت صراحة بزاف ديال les informations فاش كنت أنا كنقلب ما لقيتهمش قلت pourquoi pas les partager الناس يقدروا يستافدوا منهم. أنا كنهضر على le projet d'immigration entrée express et non pas d'autres programmes. Alors قلنا كنشوفوا لا سي ام بي لا كلاسيفيكاسيون ناسيونال دي بروفيسيون هي اول حاجه كنشوف. هذا الشيء انا كنقول لكم قبل ما تمشي تقلب على بيرو ولا تشوف كيفاش غادي تدفع ولا تكري بروفيل اونتر اكسبريس. داكشي ما كتشوفوش دابا، داكشي كتحاول تشوفو من بعد. شنو هي من بعد حتى انا نشوف راسي واش ادميسيبل ولا لا. لادميسيبيليتي عندك فيها 4 بوين. واحد لا سي ام بي وعندك لاج خصو يكون entre 18 ans et 55 ans. troisième خصو يكون عندك لو ديبلوم اللي هو باك بلس 1 مينيموم باش دير ليه ليكيفالونس، و يكون عندك après le TEF ou l'IELTS. Je vous explique. On commence par la CMP, la classification nationale des professions. Les مقبول في l'entrée express sont normalement qu'il y en a 5 catégories 0A, B, C et D. اللي مقبول في le programme entrée express اللي درنا حنا هو le 0, le A et le B. Alors انت خصك تشوف la profession ديالك اللي que tu exerces ou là que tu as déjà exercé pendant les 10 dernières années واش مقبوله في البروغرام اونتر اكسبريس. كيفاش نشوفها مقبوله ولا لا؟ اول حاجه خصك تكون دوزتي عام في لا ميم سوسيتي وديكلاري à la CNSS. C'est très important. Après كنجي كنشوف الميم باج هنا CMP Canada. نكتب في recherche CMP Canada le premier lien au site officiel اللي هو canada.ca ou là qui est le site des CIC. alors gv.ca. انا نعطيكم نخلي لكم le lien في description ديال la vidéo. كنجي هنا اسمحوا لي تلقى النفس ديالي شويه كتقطع مع الحماله اخر سطاد الاقصائيات. alors كنجيو في هاد لابارتي ديال فيلتري لي زارتيكل. فيلتري لي زارتيكل كنجي نكتب انا ان انديس. باغ اكزومبل بزاف الناس خدموا في لي سونتر دابيل. بزاف الناس اللي كيفكروا في الهجره هما الناس اللي دازوا من لي سونتر دابيل، يعني كتلقى عندهم دي بون ديبلوم مالوغوزمون ما لقاوش الخدمه في المارشي الترافاي ديالهم. ils étaient obligés de s'orienter au centre d'appel اللي منهم انا. j'ai passé 5 ans في لي سونتر دابيل والحمد لله نفعتني من واحد الناحيه، ولكن تماره وكتحس براسك بحال عمرك ما قريتي، بحال عمرك درتي باركور سكولير ولا كاين اللي الناس واصلين ماستر وخدامين في سونتر دابيل. ماشي حرام ماشي عيب نهائيا، ولكن الواحد كيسهل ما هو احسن. الوغ انا كنجي كندير هنا في الميتي دو سونتر دابيل دابري لي ريشيرش ديالي كاين حاجه وحده اللي مقبوله اللي هي لا اوتلاين. سا فو دير انا كنت كندير سوتيان او زيتيليزاتور، كندير لهم لاسيستانت او لاسيستانس تكنيك. انا كنجي كنقلب هنا كنجي كنكتب اسيستانس بحال هكا، كنكتب ان انديس لا يخرج لي لو ماكسيموم بوسيبل. باردون. alors غنجي هنا انسبكتور انسبكتريس دو لا سانتي بوبليك، ماشي هو هذا. كنجي هنا مثلا اجون دو سوتيان او زيتيليزاتور. انا ماشي يعني ماشي هذه سميه مي غندخل ليها نقلب باش غادا نعرف بلا ليست دي تاش. كنجي هنا اول حاجه كنشوف هنا لو كود هذا
Le code هو 2282 catégorie B. كنجي كندخل هنا كنجي كنشوف هنا شنو هما يعني لي زابيلاسيون دومبلوا اللي يقدروا يكونوا ايكيفالون ولا ايكيفالونت لهذاك الاجون دو سوتيان. هو اجون دو سونتر دابيل سوتيان تكنيك, agent de soutien aux utilisateurs, soutien technique de logiciels, système technique matériel, installation de logiciels, de bureau de dépannage. Alors, بالنسبة لواحد خدم في centre d'appel en tant qu'assistant technique, عرف حالو بالنسبة لهم بحالو un technicien de bureau de de service d'assistance d'informatique. كنجي هنا كنشوف fonction principale, هذه هي la clé, هي هذه. Communiquer électroniquement en personne avec les utilisateurs d'ordinateurs éprouvant des difficultés pour déterminer et documenter des problèmes. هادشي اللي كيدار في السونتر دابيل. انا هاد لا ليست دي تاش قاريها كامله حيت عندنا واحد من العائله, يعني واحد السيد من العائله حتى هو بدا هاد لا بروسيدور بهاد لي تاش هادو. يعني هادو هما لي تاش اللي كيداروا في السونتر دابيل. بالنسبه للكوميرسيال اجون دو ريكوفرمون صراحه ما لقيتش ليهم ان سي ام بي اللي مقبول في لونتري اكسبريس, مي vous faites vos recherches quand même. Peut-être que انا j'ai pas trop creusé, mais vous pouvez le trouver bien après. alors فاش كنجي انا كنشوف السي ام بي ديالي كنقيدو وكاتيجوري بي. فوالا alors critère 1 check, يعني عندي انا سي ام بي ديالي مقبول في لو تيريتوار كنديان او لا في البروغرام اونتري اكسبريس. بارفي. جو باس يعني لاج و لي زيتود هذيك اكيد خصهم يكونوا عندك لاج اونتر 18 ans 55 ans. اي ابري كتشوف بالنسبه لاج ديالك وقلنا لي زيتود. ابري كنشوفوا لو تي او اف. pour le TEF la préparation dialogue, je vous conseille un site, pardon, c'est une page Facebook, je sais pas où je le Facebook ديالي محلول هنا او لا, excusez-moi. Voilà, c'est comment se préparer au TEF. هو طالع عندي هي هذه لا باج فيها فوالا هاهي 84 كا. كندخل لها هي هذه لا باج. هذه فيها دي بوبليكاسيون جورناليير, يعني لي نوفو تيكست اللي كيتخدموا, شنو هو طيف, شنو كدوز فيه, شنو الامتحان فيها, كل شيء. يعني انا بصراحه ما نكذبش عليكم, هذا هو اللي نفعني باش دوزت تي اف. كتجي هنا كتشوف هنا سوجي دو بوبليكاسيون بوبولير, كتشوف لا كومبريهنسيون اكريت. الوغ بور لو تي اف شنو هو لو تي اف؟ سي لو تيست ديفالواسيون فرونسي. انا ما كنهضرش لكم على الايلتس حيت ما دوزتوش. لو تي اف خصك تجيب فيه لو نيفو 7 مينيموم باش كتسمى ادميسيبل لو بروغرام اونتري اكسبريس او لو باسان ديال لونتري اكسبريس. كاين الايلتس الناس اللي عندهم لونجلي حتى هما خصهم يجيبوا فيه النيفو 7 وكيكونوا ادميسيبل لو باسان ديال لونتري اكسبريس. الوغ سوا تي اف سوا لايلتس. انا لايلتس عمري ما خدمته, عمري ما بريباريت ليه, سكيفي ما نقدرش نهضر على شي حاجه انا ما دايراهاش او لا انا ما مجرباهاش. بوغ لا كومبريهنسيون اكريت عندكم هيا فوالا كاين لا كومبريهنسيون اكريت كيعطيكم دي تيكست لون, خصك تقلب لهم على لي ريبونس ديالهم. كاين دي موديل هنا كثارين, وكاين عندكم ليكسبريسيون اكريت ان سوجي ارغومونطاتيف خصكم vous devez le rédiger. كومبريهنسيون اورال كتسمع دي زوديو خصك تجاوب على دي كيسيون دي كازا كوشي. ليكسبريسيون اورال كيكون عندك بحال ان بتيت انتروتيان مع واحد موفيت الناس اللي كيكونوا تما سواء في لا ريزيدونس او لا في لو سونتر كولتوريل باش هما كيدوزوا معكم هاد لي بروف ديال ليكسبريسيون اورال. سي بون انا دوزت تي اف et j'ai réussi à avoir le B27. Bon, parfait. Alors, ça veut dire عندي CMP, عندي l'âge, عندي des diplômes d'études et عندي TEF. Après, أنا كندير l'équivalence de diplôme اللي سميتها الواس. الواس كنجمع الورقات ديالي كاملين, يعني من 5e année كنجمع لي رولفي دو نوت حتى لاخر عام القرايه ديالي. Alors, pour comment faire l'OS dès que ça, même pour l'OS vous n'êtes pas obligé de créer l'entrée express.
تقدر تصيفط la demande sans créer l'entrée express. Alors si vous êtes nombreux à demander comment faire la demande d'équivalence de diplôme WES, حيت راجلي هو اللي غادي يعني يكون معايا في لا فيديو، ندير لكم فيديو خاصه بالويس كيفاش ومنين ندخل وشنو هما لي رولفي. اولا انا جو بريفير لايف حيت بزاف الناس كيكون عندهم دي كا بارتيكولير، عندهم ورقه في بلاصه وهاد الورقه في بلاصه ما يقدروش يجيبوها، يقدر يجاوبكم هو اللي يتكلف بهاد لابارتي هادي. الوغ فاش انا يكون عندي هاد الشيء كامل، عندي ليكيفالونس، عندي التوف، عندي السي ام بي. اوتر شوز اكسكوزي موا مي جولي دو بريزيزي بور سي ام بي. فاش انت كتشوف عندك لا تيست عندك سي اكسبتي، كنمشي عند لومبلويور ديالي ساشون بيان كو سي ام بي خصو يكتب لكم عام ديكلاري لا سي ان اس اس في لي 10 ديرنيير اني. تقدر تكون خدمتيه في 2011 باغ اكزومبل وتقدر ديكلاري الخدمه ديال 2011. مثلا بوغ لو كا ديال راجلي ديكلاري الخدمه ديال 2011 ماشي الخدمه الاخرى، حيت في العام الاخر كان اوردونونسور. كيفاش كندير؟ كنمشي كناخذ اتيستاسيون طرافاي، خصكم ضروري ليتر اكسبليكاتيف او ليتر دو ريكومونداسيون او لا كتسمى ليتر دو ريفيرونس فيها لا ليست دي طاش اللي كنتي كدير مع ديك الخدمه. هذه ضروري خصك تضارب عليها ودومونديها. مالوغوزمون في المغرب ما كتعطاش اوتوماتيكمون. نورمالمون عالميا اللي معترف به عالميا هو انه فاش كدوموندي لاتيستاسيون طرافاي كيكون فيها لا ليست دي طاش كو تو اكزيرسي او سان دو لا سوسيتي. احنا في المغرب ما كدارش هذه القضيه، دوكو كتصدق انت لاقي مشاكل. كاين الناس بزاف الناس qui n'arrivent pas à avoir هاد l'attestation. Il suffit de faire une lettre explicative et justifiée. Un conseil que je vous donne avant de faire la demande ou bien d'envoyer une demande entrée express, il faut tout justifier. Après الناس اللي غادي يلقاو مشكل مع l'attestation نشوفكم على حسب le nombre de personnes qui vont demander ou là qui vont poser des questions par rapport à ça. Peut-être que je vais vous faire une petite vidéo explicative يكون معايا راجل حتى هو يعاونكم بزاف حيت هو الكوت ادمنستراتيف ويعني كيعرف لها احسن مني. صافي pour moi صافي عندي هادشي كامل. je peux procéder à la création du profil entrée express. فاش انا جو كري لو بروفيل انتري اكسبريس كنجي كندير سيمولاسيون اولا تقدر ساشون بيان كو لونتري اكسبريس ما تكريوه حتى يكون عندكم لي زانفورماسيون ديالكم كاملين. سي تري امبورطون حيت كاين بزاف الناس كيبداو بلا كرياسيون دو بروفيل انتري اكسبريس وما مازال ما عرفتش شنو هو التي اف. لا انا جورغانيز لي با ديالي، انا بها سان بروجي دو في. واحد بزاف كيعمر به قلبو كيعمر به راسو اون فان دو كونط كيلقى راسو ما خدامش مزيان كيتلف. وحاجه وحده اللي كنقولها